C'était la première séance de lancement du programme Jeune Ambassadeur aux Nations Unies et de ces projets de formation sociale qui a pour but d'engager les jeunes dans les processus décisionnels et de les rapprocher des institutions internationales, notamment les Nations Unies. Et on est de l'avis qu'une participation plus importante et qualitative aussi de la part des jeunes dans le cadre des Nations Unies, ça peut apporter une contribution importante dans la grande stratégie du Royaume. Et à travers ce parcours, les jeunes essayeront de se rapprocher à les notions importantes de la diplomatie économique, des affaires internationales, de la leadership, et pour contribuer effectivement de leur côté aussi à leur développement même et aussi au développement de stratégies de royaume. Ces projets s'inscrivent dans le cadre, dans le contexte de cadre de la stratégie maroco-africaine. Et l'idée, c'est de construire des nouveaux acteurs au service du royaume, Inch'Allah. اليوم المغرب كيشتغل بالدفع ديال سيدنا باش نكونوا هوب ديال القاره ولا بغينا نكونوا الهوب ديال القاره خصنا نفهموا بان العلاقات ديالنا مع البلدان باش نكون عندنا واحد مقاربه كبيره خصنا ندوزوا من الاقتصاد ولهذا الدبلوماسيه الاقتصاديه لهاد الشباب كنظن غادي تعطينا واحد الدفعه باش كل هاد 135 شاب اللي اليوم غيكون في هذا البرنامج يفهم بان المسؤوليه ديالو كمسؤول في البلاد يفهم بان ما يقدرش يتكلم على الدبلوماسيه اللي ما دارش عليها الاقتصاد حيت هي اللي كتعطي واحد الدعم للمغرب وكتعطينا واحد الرؤيه واحد القوه اللي اليوم عند المغرب حيت هو اشتغل في هذا النطاق كيفاش كنعرفوا بان احنا اول مستثمر في القاره عندنا ولينا اول في الشركه اللي كتصنع السيارات في افريقيا قبل جنوب افريقيا دونك لهذا باش نبقاو في هاد السرعه ونبقاو في هاد الاتجاه خص الشباب دابا اليوم يفهم بان الا دخل الدبلوماسيه ودخل فيها الاقتصاد تكون متشابكه غادي تعطينا واحد فاعلين ان شاء الله غدا اللي غادي يشتغلوا في اي ميدان يفهموا بان العالم ولا فيلاج ولا راه ما بقاش تسنى بان راه خصك تمشي لشي قاره باش تفهم شنو ولا الاقتصاد هو مفتوح واخا حنا ما نبغيوش العالم كيجي عندنا دونك لهذا الشباب خصو يشتغل في هذا النطاق قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو وديروا جيم وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي